صباح الخير عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا في افضل الاحوال يا ربي. سمحوا لي في new day، فيديو جديد، نهار جديد. مرحبا بكم معنا على قناتكم قناة ناديه. بداية اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. البنات، عندي لكم فيديو شوية حزين صراحه، راني خاطره بزاف وخايفة بزاف. كما كتكون واحد اللحظة ديال الفرح، كتكون واحد اللحظة ديال الخوف وديال ال stress، كتبقاي تخمي. بنتي مريضه ليا اليوم 3 ايام، وانا تندير لها الزعتر، تندير لها اليازير، كنقول راه غادي تنوض، راه غادي تولي بخير، راه تولي شويه. راه كاين البنات، ما نكذبش عليكم، اليوم صراحة ما قادراش توقف نهائيا، كتوقف وكترجع تجلس. مع العلم راه يلاه درت لها التحاليل ديالها، يلاه درت لها التحليل ديال فقر الدم ديال الخزان، كلشي مزيان، ولكن ما عرفتش شنو كاين بصراحة وتبرزت بزاف. المهم دابا غادي نخرجها، غادي نديها للطبيب ونشوف شنو كاين وندوز ليها. وحتى على كما كتعرفوا البنات، غيتا ما كانتش بحال هكا، غيتا كانت تبارك الله صحتها مزيانه، كانت بخير، كانت ماشي غليظة ولكن كانت واقفة على الصح. دابا مؤخرا غادي تضعف، كنت كنقول ربما غير مع الطول تطوال تضعف، ولكن بزاف على الطول، راه العروق ديال يديها ولاو تيبانو. كنت كنقول غير امتحانات، ولكن جات العطلة والو، الحالة هي الحالة. المهم دابا انا غادي نديها للطبيب ونتمنى ان شاء الله يكون الخير، ودعاو معايا الله يخلي لي وليداتي، وليداتي هما اغلى حاجة عندي، وهما اللي عندي في الدنيا كاملة. والناس اللي كيعرفوني راه عارفيني انا ما عندي حد من غير ولادي وراجلي وامي، الحمد لله والشكر لله. يعني هاد البنيات هما خوتي وهما خواتاتي وهما كلشي في حياتي. المهم كما كنشارك معكم لحظات الفرح، قلت نشارك معكم حتى هاد النهار هذا، علاش لا. المهم هانتوما معنا، حنا غادي نتحركوا دابا ان شاء الله على الطبيب، هانتوما معنا ما تمشيو فين. المهم البنات، هنايا تحركنا، كنت كنهضر معكم قبيلة حتى الباب ديال الموبل، دابا تحركنا. كما كتعرفوا البنات، الطبيبة غير هنا حدايا. صراحة طبيبه زوينة، هي طب عام، ولكن تبارك الله ولات كدير التخصص ديال الولادة وداكشي ديال العيالات اللي باغيين يولدوا وداكشي. صراحة هي العيادة ديالها حتى العيادة حتى la crèche ديال محمد المهدي ولدي. انسانه الله عمرها دار، صراحة صديقه عزيزه عليا بزاف، وكدير ليا الخاطر وكتسمع ليا وكلشي. وماشي اول مرة كنمشي عندها، كندي عندها تمي بالمرات، كندي عندها ولادي، كان لا مرات انا كنمشي عندها. الدواء ديالها زوين، وصراحة تتجلس معاك وتتعطيك وقت، واخا تكون العيادة عندها عامرة تتعطيك وقت حتى كتسالي على خاطرك، ماشي زعما شي وحده اللي غير تتسالي شغلها تبغي تخرجي، ولا بالعكس مسكينه كتبقى جالسة معايا وكنبقى نعاود لها شنو كاين وشنو واقع وشنو كلشي بالتفصيل. والدواء ديالها زوين صراحة، ديما فاش كندي عندها امي ولا كندي عندها وليداتي كيوليو بخير صراحة الدكان. وداك دير كتعطي دواء زوين وفي حدود، ماشي كتبدا تعنقل عليك تعمر لك الورقة بالزبابل ديال الفلوس بلا فايده. صراحة طبيبه زوينة والله، الله عمرها دار، غير هنا حدايا البنات. المهم هنا كتبات لي الدواء وخرجت لي جوج ديال التحليلات. المهم راها انا شاركت معكم كلشي في الفيديو. فاش غنكون غادا لل pharmacie راني غنهضر معكم وغنقول لكم شنو كاين بالضبط. وهذا مكان البنات، مشيت هنايا جبتها، حيت جبتها باش دير التحاليل ديال السكر وديال الخزان. قالوا لي لا، ديال السكر حتى الصباح، حيت كانت شربت واحد جوج غيمات ديال الزعتر، تيعمر فيها بالزعتر. قالوا لي لا، حتى الصباح عاد جيبيها بلا فطور ديال السكر، دابا غنديروا لها غير ديال الخزان. المهم راني كنت كنصور البنات، ولكن واحد الوقيته ما قديتش، بقات فيا صافي، خرجت وخليتها مع البنات. صراحة هذا هو مختبر ورانا، داك صراحة المعاملة ديالهم غزاله صراحة. المهم هنا اختي خرجت من عند الطبيبة، ديتها المختبر ديال التحاليل، درت لها التحليله ديال الخزان. قالوا لي ماشي مشكل راه دار، واخا حيت هي شربات غير كويس ديال، بغيت نعطيها كويس ديال اتاي بالزعتر، شربات غير جوج غيمات وخدات طريف ديال الخبز ديال الشعير. قالوا لي واخا تكون شاربه غير جغمه ديال الماء ما عندهاش حق دير التحليله ديال السكر، ما تتدارش. صافي داروا لي غير الخزان، قالوا لي الخزان ماشي مشكل واخا تكون واكله. صافي هي هذيك درت ليها التحليله ديال الخزان، وقالوا لي الغدا مع 7:30 ديال الصباح كيحلوا، عاد غادي نردها باش ندير لها التحليله ديال السكر العادية. صافي البنات، وانا دابا غادا la pharmacie باش نشوف ناخذ لها الدواء. عاد البنات غادي نمشي ل l'auto-école، هذا غنجي للدار باش ما صوبت الغدا ولا والو اليوم. مولفه normalement كنصايب الغدا وكنخليه على الاقل كتبقى ليا غير الخضرة، ولا بالمرات كنصايب ديك التخربيقه اللي غنصايبها، كنصايبها هي الاولى، هذا كنمشي يعني كنخلي الغدا موجود. اليوم ما درت والو البنات، يعني من الصباح وانا غير مع بنتي، حتى الفطور ما فطرتش، داك الفطور اللي كتعرفوا راه غير نقمرت وصافي باش نوقف، ما يبقاش فيا ما تجينيش السخفه وصافي. المهم دابا انا غادا لل pharmacie البنات، ناخذ ليها الدواء وصافي. المهم الطبيبة قالت لك، عطاتها الدواء ديال حتى ديال الحنيشات، قالت لي يقدروا يكونوا فيها حنيشات انت ما عارفاش، وعطاتني كما قلت لكم تحليله ديال السكر ديال الخزان، وبغات تعطيني حتى ديال فقر الدم. قلت لها راني يلاه درت لها ديال فقر الدم، درت لها ديال الخزان وديال سميتو العادي، قلت لها لقيت كلشي مزيان. قالت لي صافي بلا ما نعطيها، بلا ما نخرجوا لها، تجيبي لي غير التحاليل اللي كنتي درتيهم لا جيبيهم ليا نشوفهم. صافي البنات، وقالت لي نعطيك تحليله ديال ال vitamine D، قلت لها خليتها من بعد ونديرها لها، حيت نديرها 450 درهم. صراحة ما بزاف عليا، ما قديتش، ما عنديش فلوس باش نديرها. 200 درهم طبيبه، 150 درهم تحاليل، وعاد دابا جاية ال pharmacienne على ملاش تحسب ليا حتى هي، يعني بزاف عليا ما قديتش. قلت لها خليتها المرة اخرى ونديرهم لها. المهم خرجت لها الدواء ديال la diarrhée، خرجت لها بزاف ديال الدواء، خرجت لها الدواء ديال الحنيشات، قالت لي عطيها حبه حبه وحده في السيمانه. وحنا غاديين البنات، الحمد لله والشكر لله. والله كتجي الحاجة يا ربي السلامه، كتجي بدقة واحدة والله العظيم. كتكوني ناوية على حاجة وكتخرج لك حاجة من الجنب كتلفي والله. المهم البنات، هنا خديت ليها الدواء ديالها، ها هو خديته بعدا، حيدتو عليا صافي. غادي نمشي ل auto-école، واخا نبرك غير سويعه بعدا، واخا نبرك غير ساعة ولا ساعة ونص، عاد نمشي للدار باش نوجد الغدا. ايوا لا اله الا محمد رسول الله. البنات دعاو لي مع بنتي تشافى، الصراحة غيتا حاله خاصه، غيتا عزيزه عليا وصراحة اول فرحه ليا وفاش كتمرض كنمرض انا معاها، كنضر بزاف، ماشي كتبقى فيا. وغيتا ماشي شي وحده اللي قبيحة ولا شي وحده اللي يعني فهمتي، ما عرفتش كيفاش غنوصف لكم. غيتا دروشه، غيتا اللي قلتها لك كديرها، الحمد لله قريتها مزيان، كلشي عندها مزيان، يعني ما عمرني ما لقيت فيها شي باش زعما ما عمرني ما غوتت عليها ولا زعما قلت عليا الحياة لا عليا ولا على الناس ولا كلشي. غيتا داتها تربيه، داتها قرايه، داتها اخلاق، كلشي لها زوين، كلشي لها. فاش كتمرض بحال هكا مسكينه كتبقى فيا والله. دعوا ليا مع بنتي البنات تشافى، وحق الله العظيم راه فاش كيمرضوا الولاد ولا الوالدين والله حتى كيتلفوك، وحق سيدي ربي. عرفتي دابا راه تنهضر معاكم وفيا البكيه، والله حتى فيا البكيه. المهم البنات، هنا الغد ليه في الصباح، الغد ليه ديال المرض ديال غيتا، ديت ولادي للمدرسة وجاية عيطت لي واحد الصديقة ديالي دايرة معاهم واحد القرعة ديال 50 درهم، قالت لي ناديه دوزي خدي فلوسك راها موجودة، راه جمعتها لك البارح. قلت لها واش النوبة ديالي دابا؟ قالت لي اه. قلت لها اختي الله يعطيك الخير والله يرحم لك الوالدين، راني كاع ما كانت بالي، راه كيصاب ليا واش حتى الشهر الماجي الاول ديالو. قالت لي لا راه هادي هي نوبتك، راه غير ما رديتيش البال. وانا فعلا والله ما كنت ماشية من بالي وحق الله. ايوا صافي البنات، عاد مشيت عندها خديت. انا اصلا هاد القرعة هادي كنت دايرها باش ناخذ هاد اللعيبة هادي البنات، هاد المقله الكهربائية ديال المسمن، كما كتعرفوا كدير فيها مسمن، حرشه، بغرير، شوا، كلشي. المهم عاد مشيت البنات عند فضاءات الزيتونه، تخفيضات الزيتونه، خديتها من عندهم. دوزوا ليا يمكن البنات وقيلا بشي 600 ريال، 600 درهم يمكن، يمكن شي 600 درهم ولا ما عرفت 650، والله ما بقيت عاقلة انا، راه ولا فيا الزهايمر، حيت خديت معاها حتى شي لعيبات ديال الشعر ديال بناتي، خديت الغيته وخديت الاميرة، داكشي علاش ما بقيتش عاقلة على هي بالضبط بشحال. خديت شي بوطوات من دوك ديال 25 درهم، وخديت فيليلات، وخديت واحد المينه، المهم خديت شي تخربيق، داكشي علاش ما بقيتش عاقلة على الثمن بالضبط. والصراحة كانت خاصاني، ما قد هناتني الصراحة من الوقفة ديال الكوزينة، والله تبقاي واقفة ديك المقله تبقى مضارب معاها، اللهم بعدا هي غادا غتقضي لك الشغل. المهم البنات، كما كتشوفوا في الاخر ديال الفيديو، راني جبت غيتا هنا الكيكسيمو باش تبدل الجو شوية. هادشي تا خديت المهم حتى الغد لي هادشي ماشي النهار ديال الطبيب، باش تبدل شوية الجو ونفوج عليها شوية. المهم خديت لها غير شوية شوية من الحاجه، غير شوية باش تبدل الجو، باش تنسى المرض وصافي. البنات راه نتوما عارفين الدراري ملي كيمرضوا كيضعفوا وتتولي حالتهم. وشوفوا البنات راه غير وجهي يعطيكم الخبار، شوفوا انا وجهي كيفاش داير. بنات وجهي يعطيكم الخبار، كنبان لكم وجهي شاحب. خديت لها هاد الحليوات هادو غير شوية شويه، خديت لها هذيك موسون ديال الكيكه جبها، قالت لك la crème، خديتو ليها، وخديت لها شوية من الملح وشوية من الحلو صافي. واخا راه ما كلات والو البنات، راه ما كلات حتى حاجه، راه في الاخريه راه شحال من حاجة هزيتها جبتها معايا للدار، جبتها لمحمد المهدي.